كيفاش بدل راسك وحياتك؟ الناس كاملين في شي لحظة في حياتهم كيتوقفوا وكيقولوا واش هذه هي الحياة اللي بغيت نعيشها، ولا علاش كندور في بلاصتي وما كاين حتى تغيير. هاد اللحظة هي البداية ديال التغيير الحقيقي إلا خديتي القرار الصحيح. أول حاجة، آمن براسك. أول خطوة خاصك ديرها هي أنك تآمن براسك. آمن باللي أنت قادر تتبدل، قادر توصل، وقادر تكون نسخة أحسن من راسك. بزاف ديال الناس كيبقاو حابسين غير حيت ما كيتيقوش في راسهم. ثق في راسك بحال الجبل، حتى الريح ما يزعزعكش. تاني حاجة، عرف شنو بغيتي. ما يمكنش تبدل حياتك وانت ما عارفش فين باغي تمشي. دير جلسة مع راسك وخذ ورقة وستيل وكتب شنو بغيتي. واش بغيتي تبدل الخدمة؟ واش بغيتي تحسن صحتك؟ واش بغيتي تربح الفلوس؟ واش بغيتي تعيش في بلاصة جديدة؟ كون واضح مع راسك.